والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم تشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه. السلام عليكم ورحمة الله. نبداو أخبار اليوم بخبر عنوانه اليوم قرعة البطولة الاحترافية وكأس العرش. وغتجري العصبة الوطنية لكرة القدم الاحترافية بالتنسيق مع الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم مساء اليوم الخميس مراسم سحب قرعة كأس العرش الخاصة بموسم الرياضي 2018-2019، وكذلك سحب قرعة منافسات بطولة القسم الوطني الأول والثاني للموسم الرياضي 2019-2020. وكانت الجامعة الملكية لكرة القدم كشفت الأسبوع الماضي على موعد انطلاق البطولة الاحترافية يوم 13 من شوشنبير المقبل، على أن تختتم يوم 28 يونيو 2020، فيما غتنطلق بصفة رسمية منافسة كأس العرش أيام 30 و 31 غشت الجاري وفاتح شوشنبير المقبل، وبإجراء دور سدس أشهر النهائي. ودعا المكتب المديري للجامعة الملكية الأندية الوطنية لضرورة احترام مواعيد البطولة الوطنية من بدايتها لنهايتها، مع مراعاة مشاركة الأندية المغربية في المنافسات القارية والعربية. يذكر أن قرعة الموسم الكروي الجديد للبطولة الاحترافية وكأس العرش غتبث مباشرة على قناة الرياضية المغربية اليوم بداية من الساعة 7 مساء. خبر آخر بعنوان دعوة لاعبي الرجاء لمختلف المنتخبات الوطنية. وفي محتوى الخبر تمت دعوة عدد كبير من لاعبي الرجاء الرياضي لمختلف فئات المنتخب المغربي، بحيث بالنسبة للمنتخب المحلي اللي كيشرف على تدريبه المدرب حسين عموتة تمت دعوة كل من أنس الزنيتي، عمر بوطيب، بدر بانون، حميد أحداد، سفيان رحيمي، محمود بن حليب وأيوب نناح، والتحقوا البارح بتربص المنتخب الوطني للمحليين وغيبقاو فيه لغاية 20 غشت. بخصوص المنتخب الوطني الأقل من 23 سنة واللي كيشرف على تدريبه المدرب باتريس بوميل تمت دعوة كل من أمير الحداوي، محمد دويك وزكريا الوردي. التجمع المغلق غيكون بمدينة الرباط في الفترة المتراوحة ما بين 16 و 27 غشت. أما بالنسبة للمنتخب الوطني الأقل من 20 سنة اللي كيشرف على تدريبه المدرب جمال السلامي ضمت القائمة النهائية للنخبة الوطنية اللي غتشارك في دورة الألعاب الإفريقية اللي غيحتضنها المغرب كل من زكريا الدريوش، أيوب خيري وعبد الإله مذكور. خبر آخر بعنوان فابريس نغا يعود لتمثيل المنتخب الكاميروني. وفي محتوى الموضوع أخيرا تمت المناداة على لاعب الرجاء الرياضي الظهير الأيسر فابريس نغا ضمن قائمة المنتخب الأولمبي الكاميروني للمعسكر الإعدادي استعدادا لمواجهة المنتخب التونسي. وبهذا كيرجع الكاميروني فابريس نغا لتمثيل المنتخب بعد غياب طويل، بحيث ساهم تحسن الأداء ديالو مع فريق الرجاء الرياضي مؤخرا في الرجوع ديالو للمنتخب بعد ما غاب عليه لمدة طويلة بسبب الإصابة اللي لمات به ملي كان كيمثل فريق الدفاع الحسني الجديد وتراجع الاداء ديالو انذاك. وغيغيب فابريس نغا الظهير الايسر للنادي الاخضر على تدريب الرجاء بعد ما تم استدعائه في تربص اعدادي رفقه المنتخب الكاميروني الاقل من 23 سنه في الفتره المتراوحه ما بين 19 غشت و 11 شتنبر المقبل. خبر آخر بعنوان هذا موعد استعادة الرجاء لاعبيه الدوليين. وغيستعيد فريق الرجاء الرياضي لكرة القدم خدمات لاعبيه الدوليين اللي التحقوا بالمعسكر التدريبي للمنتخب المحلي في 21 من غشت الحالي. وغيبدا الفريق الأخضر استعداداته بكامل عناصره في 21 من شهر غشت للمواجهة اللي غتجمعوا في 24 من الشهر الحالي بمركب محمد الخامس بضيفه بريغاما يونايتد الغامبي. الحساب إياب الدور التمهيدي من مسابقة كأس دوري أبطال إفريقيا. يشار إلى أن مباراة الذهاب بين الفريقين اللي جرات أطوارها بملعب الاستقلال الغامبيا كانت انتهت بالتعادل 3 أهداف لمثلها. وسجل الرجاء بدر بانون والحارس عبد الله السيسي بالخطأ في مرماه، بينما سجل بريغاما مودو بوجان ماني وأداما. خبر جديد بعنوان متولي يحسم قراره بخصوص عرض الوكرة. وحسم محسن متولي صانع ألعاب فريق الرجاء الرياضي لكرة القدم موقفه النهائي بخصوص العرض اللي تقدم به فريق الوكرة القطري من أجل ضمه مجددا وإعادته لصفوفه خلال الميركاتو الصيفي الحالي. ووضحت المصادر أن متولي اعتذر بشكل رسمي لمسؤولي فريق الوكرة القطري بخصوص انتقاله خلال مرحلة الانتقالات الصيفية، وأكد أنه اختار العودة للرجاء من أجل الرد الجميل ليه ولجماهيره ومساعدة النادي الأخضر في العودة لمنصات التتويج خاصة في مسابقة دوري أبطال إفريقيا والدوري الاحترافي واللي غاب عليها لما يقارب 6 سنوات. وكانت إدارة الوكرة القطري عبرت في وقت سابق على رغبتها في إعادة متولي لصفوفها بعد ما تعرض اللاعب العماني جميل اليحميدي لإصابة خطيرة وهي قطع الرباط الصليبي. خبر جديد بعنوان فوزي القجع يسعى لصلح الرجاء وراديو مارس. وفي محتوى الموضوع ونقلا على موقع الانصار دي دي ار
فرئيس الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فوزي القجع حاول إقناع مسؤولي الرجاء بطي الخلاف القائم مع إذاعة راديو مارس، وكتبت صفحة ديما رجاء على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ما يلي: راديو مارس يسعى إلى المصالحة مع الرجاء. بوساطة من فوزي القجع اجتمع مدير راديو مارس بأحد المسؤولين السابقين واللي كان رئيس سابق للرجاء من أجل طي صفحة الخلاف. الرئيس السابق أعطى درسا قاسيا لمسؤول المحطة، ومن بين شروط الصلح هو اعتذار المحطة للنادي بنفس الطريقة التي تمت الإساءة بها إلى الرجاء بكل مكوناتها. للإشارة، إساءة راديو مارس لنادي الرجاء الرياضي تصاعدت بحدة خلال السنوات الأربعة الأخيرة، وشملت حملات ممنهجة ضد اللاعبين، المدربين، أعضاء المكاتب المسيرة، المنخرطين والجمهور كذلك، وكل هذه الإساءات هي موثقة صوتا وصورة. خبر آخر بعنوان: هذا هو خصم الرجاء المرتقب في دوري أبطال إفريقيا. وبات فريق الرجاء الرياضي لكرة القدم مرشح لمواجهة النصر الليبي في الدور الأول من مسابقة دوري أبطال إفريقيا اللي رجع المنافسة على لقبها بعد غياب دام 4 سنوات متتالية. ومن المنتظر باش يقابل الرجاء الرياضي في حال تجاوز الفريق بريغاما الغامبي فريق النصر الليبي في الدور المقبل، بعد ما اقترب الفريق الليبي من التأهل بعد ما رجع بهزيمة صغيرة أمام نادي موكاف تومبيت من إفريقيا الوسطى اللي حسم مباراة الذهاب بهدف دون رد على الملعب ديالو. وفي السياق ذاته استقرت إدارة الرجاء الرياضي على إجراء مباراة بريغاما يونايتد الغامبي برسم إياب الدور التمهيدي لدوري أبطال إفريقيا يوم السبت 24 غشت على الساعة 8 مساء بمركب محمد الخامس بمدينة الدار البيضاء. نمر معكم الفقرة الثانية من عدد اليوم والخاصة بالميركاتو الرجاوي. اول خبر بعنوان: بين مالونغو رسميا بفريق الرجاء الرياضي. وكيف سبق لنا وشرنا في اخبار سابقه، اعلن قبل قليل الموقع الرسمي لفريق الرجاء الرياضي والصفحه الرسميه على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك رسميا على تعاقد نادي الرجاء الرياضي مع اللاعب الدولي الكونغولي بين مالونغو نغيتا بموجب عقد كيمتد ل3 سنوات. اللاعب بين مالونغو نغيتا من مواليد 1993 وكيشغل مركز قلب الهجوم، وكانت شهادات تدريب فريق الرجاء الرياضي اللي جراها امس الاربعاء بمركب الوزيس حضور اللاعب مالونغو لاعب تيبا مازيمبي الكونغولي اللي تعاقد مع الفريق الاخضر خلال مرحله الانتقالات الصيفيه الحاليه. ولقات اداره الرجاء صعوبه بالغه في استخلاص ورقه الخروج الدوليه الخاصه باللاعب من فريقه السابق بسبب ادعاءات مازيمبي الكونغولي بان اللاعب بين مالونغو مازال مرتبط مع الفريق بموجب عقد ساري المفعول موسم اخر. وكان مالونغو اتهم فريقه الكونغولي تيبي مازيمبي بتزوير عقده وتمديده دون علمه باش يدفعوا للبقاء مع الفريق. وكيأكد المهاجم الرجاوي الجديد على انه لاعب حر وما بقى كيربطو التعاقد مع تيبي مازيمبي الكونغولي، في الوقت اللي تفاجأ بمسؤولي الفريق الكونغولي كيصروا على مواصلة اللاعب معهم. ثاني خبر بعنوان: فتحي جمال يرفض ضم مهاجم بارز للرجاء. واعترض فتحي جمال المدير الرياضي بنادي الرجاء الرياضي لكرة القدم على ضم المهدي النغمي مهاجم اتحاد طنجة لصفوفه بعد رحيل محسن ياجور اللي غادر الفريق الاخضر لمجاورة زميله زكريا حدراف للدفاع على الوان دامك السعودي بداية من الموسم الكروي المقبل. ووضحت المصادر ان ادارة الرجاء الرياضي كانت كتعزم الدخول